السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم مرتجى عراقي، اهلا بكم. شنو؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ زين، ان شاء الله بخير. كم مرتجى عراقي من قناة مرتجى عراقي، رجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة، ونحن نلعب Clash Royale. انا جمعتكم هنا انا اريد اقول لكم بشي، هذا مهم شيء. الله، هذا الشيء اللي حقول لكم بيه هو راح اسوي لنا انا قبيلة بعد كم يوم، اسوي لك قبيلة ب Clash Royale اسميه مرتجى العراقي، واكتب الوصف. اهلا وسهلا. هاي وانتم راح تعرفوني مرتجى. انا اقول لكم والله انا قال انا سويت. الله يا خلنا نساعدك، ساعدنا الحامد. قال اي شباب، المهم الله الله الله، ايه، لا سبع، لا سبع، سبع. الله، بيكا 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 باكا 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 بيكا باكا بيكا باكا بيكا باكا، هذا اسمه بيكا باكا، القزم الصغير، القزم. انا اسميه القزم شو، انا اسميه القزم. هذا القزم، هذا الامير، ال prince. الله لينا، الله فجأة. لا تكوسوا شباب، like like على هاي الفوزة، like like حتى تعطوني زيادة كؤوسك زيادة، لين like like، لين بسرعة كتبتي like. الله علينا لحراك ويكم شباب. هذا مرتضى، صاحب مرتضى، هذا اسمه مرتضى المدمر 120. لا توجد قبيلة لديه، لا قال لا يسوي لي قبيلة ولا أحطب أنا وياك، بس هو أكثر مني، يعني أحسن مني. شوف هاي أقدر أنسخ مجموعته، حلوة، لا مو حلوة هي كلش. وشلون مرتضى عنده أشياء كلش هواي حلوة. لا طلع لك أحسن لاعب بهذا الملف، أحسن لاعب باللعبة، قائد مساعد، عنده قبيلة، قبيلة شو اسمه، قبيلة بلاد هبط. هذا كله قائد مساعد، نص عربي، نص. ايش قد المستوى؟ 13 مستوى. باوش مستخدم يا ريس، الله عليه، شوف المستوى، الله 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 يا شباب، ما اتوقع، ما توقعت هيك قوي جدا. راح اطلع لكم اعبى واحد فيهم، شوفوا اعبى واحد فيهم، اقول لكم اعبى واحد فيهم، شوفوا شلون اعبى واحد، شوفوا اعبى واحد فيهم شلون التشكيل. هذا اعبى واحد، هذا اعبى واحد، شوف هذا أعوى، شوفوا أعوى واحد، شوفوا أعوى واحد بيهم. لا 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 لا، هذا أقوى واحد بيهم، مو أعوى واحد بيهم. هذه عنده، هذه يعني هذه مدم. شوفوا الثلاثة البرنسات، الثلاثة نوع نادر، نادر كلش. لا هذا عادي، هذا عادي، هذا نوع يعني خبر. هاي أحسن شي أحسن شي ب Clash Royale هي يعني تزويد الإكسير، إكسير أو يعني إكسير أو شو اسمه، إكسير أو الماي أو يعني عصير أبو الرمان. يعني أسطوري، شلون؟ مدى نادر أسطوري، نوع أسطوري يخبط. هذا أحسن واحد أنا، سريع كل زين، هم مستوى 13. لا والله، والله العظيم ما راح شباب هجماتي من يعني انا شباب ارجو المعذرة، لان يعني ما نزل حلقات هواي. ارجو المعذرة. هسه شوفوا هذه، هاي مشاهد، شوف لكم هاي، هذا هو وهذا انا. كنت انا بقبيلة دعم الملوك. قالت له شكرا. هسه ضل بس اثنين وواحد. شفت شلون؟ الله عليك، فنشنا اول واحد فنشنا، والثاني هم لا ما فنشنا، اي فنشنا على ما ادري هم فنشنا. مرتزق قاهرهم، انا مرتزق قاهرهم، انا اسمي مرتزق قاهرهم. بس قريبا راح بس يصير مستوى 4 راح اسوي لكم اسمي على مود تفتهمونه اسمي وهاي. اسمي مرتجى العراقي يا شباب. هسه انا راح اغير اسمي قدامكم، تغيير اسم مرتجى العراقي، مرتجى العراقي. انتم ما تعرفون ليش هيجي قاعد يصير. انا توني اكتشفت الاسم مرتجى قاهرة دوس متابعة. ادخل المنزل الجديد مرتجى العراقي. هاي يقول لك دوس علي عربية، هذه مرتجى العراقي. مرتجى العراقي. أول شي تفحص. شفتوا شباب؟ مرتجى العراقي. انتم تحنون تكتبون اسمكم بس ما تكتبونه، تكتبون تأكيد. تأكيد. شنو سويتي؟ موافق. موافق. ترجع هجي. هسه نقول له هجي الأصدقاء. ملف، لا ملف مش هذا. صار مرتجى العراقي اسم يا شباب. هذا اني بحلقي ياباني يا شباب. هاي اني صرت، هذا اني مو قلت لكم شباب، هذا يعني واقول لكم 100 مرة سووا نفس جيش، لان جيش هذا اسطوري. فاقول لكم شباب ما يخالف في الله لاح. انا قلت لكم وغيرت اسمي على مود اسوي لا، والقبيلة هم راح اسميها مرتجى العراقي يا شباب. وانا سويت لكم على مود قبيلة راح اسوي. في مال الله، bye bye شباب. لا تنسوا ال like والاشتراك والدخول بقبيلتي بعد كم يوم هم اسوي فيديو يا شباب، واقول لكم شو اسم قبيلتي. bye bye.